مصطفى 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 منبع للسفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا مصطفى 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 منبع للسفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فما شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عصره حين حان اللقاء قال فلتذهبوا أنتم الطلقاء مصطفى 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 منبع للسفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا حن قلبي له فذا شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه كان في هديه منهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطاء صيدا في الكرم قمة في العطاء مصطفى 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 منبع للسفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ضيفا مصطفى